السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غنشوفوا إن شاء الله التمرين السادس. إذا كما كتلاحظوا أن التمرين السادس أون كالكول دي ليميت من لانتربريتاسيون جيومتريك ديال لا فونكسيون. إذا عندي هنايا لا فيغور سويفون représente la courbe de la fonction f qui est définie sur r prévu de moins 1. إذا كما كتلاحظوا عندنا هنايا lorsque x égale à moins 1 عندي واحد l'asymptote verticale et la fonction n'est pas définie في moins 1. متفقين؟ دابا من خلال لا كورب ان شاء الله اش غنشوفوا غنكالكيليو دي ليميت. بزاف ديال التلاميذ ما كيركزوش على كيفاش نكالكيليو لي ليميت من لا كورب ديال اف. اذا كما غنعرفوا في الوطني اي حاجه خاص تكون عارفها. اذا بالنسبه pour calculer la limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini. إذا au voisinage de plus l'infini lorsque x tend vers plus l'infini. إذا هنايا كما كتلاحظ دابا ليماج ديال 1 ليماج ديال 1 كما كتلاحظ هنايا ليماج مثلا 1 هي هذه. ملي كنبعدو على 1 ليماج كتم غادا وتقرب زيرو. اذا الا كانت اكس طون فيغ بلوس لانفيني كما كتلاحظ ان ليماج ديالها غادي كتقرب للزيرو. اذا كل ما بعدت ليماج كتقرب للزيرو. اذا الليميت ديال اف ليكس لو اكس طون فيغ بلوس لانفيني كما كتلاحظ ان الليميت ديالها هي زيرو. دونك هاد الليميت اش غتساوي لنا زيرو وغتكون نيجاتيف بطبيعه الحال. دابا بالنسبه للليميت ديال اف ليكس لو اكس طون فيغ موان لانفيني ليميت de f de x lorsque x tend vers moins l'infini. كما كتلاحظوا الا كانت x tend vers moins l'infini دابا x tend vers moins l'infini الا كانت مثلا x égale à moins 2 كما كتلاحظ ليماج ديالها هي دو التميت غادي كنبيع جيت moins l'infini. اذا لا تميت مثلا moins 3 ليماج ديالها كما كتلاحظ كتقرب فلاش كتقرب هاد العدد اللي كاين هنا. لا تميت غادي moins l'infini. اذا عندي بحال اللي عندي هنايا واحد لاسيمبتوت هوريزونطال هنايا. اذا الا كانت x tend vers moins l'infini ليماج كما كتلاحظ عليها انها غادا كتقرب ل 1. Donc, limite de f de x lorsque x tend vers moins l'infini, غتعطينا 1. دابا بالنسبة لليميت ديال f de x lorsque x tend vers 0 أو 0 plus. إذا هنا ليميت ديال f de x lorsque x tend vers 0 plus كما كتلاحظ 0 أدروات. إذا كما أصلا هنايا لا فونكسيون ديفيني زيرو ليماج ديال زيرو هي موان 1 اوتوماتيكمون إيكالا موان 1. بالنسبة لليميت ديال اف لي اكس لوسكو اكس طون فيغ 2 بلس موان 2 موان 2. إذا أغوش دو موان 2 إذا موان 2 موان. إذا لوسكو اكس طون فيغ موان 2 كما كتلاحظ أن موان 2 عندها إيماج ديريكتومون. موان 2 بحال موان 2 اغوش ولا ادروات بحال ليماج ديالها هي 2. حد ليماج ديال موان 2 اوتوماتيكمون عطينا لنا هي 2. دابا بالنسبه لليميت دو اف لي اكس لوسكو اكس طون فيغ موان 1 اغوش. اذا موان 1 هي هذه. الا كانت اكس طون فيغ موان 1 موان اذا اغوش هنايا. اذا كما كتلاحظ سي اف واش كاينه هنا ما كايناش هنا كاينه الفوق ها هي. اذا لا كانت اكس طون فيغ موان 1 اغوش ليماج فين كتكون الفوق. اذا ليماج ديالها غتكون شحال. اذا كل ما تميت غادي نقرب للموان 1 من جهه اليسار من اغوش دو موان 1. اذا الا كانت مثلا اكس هنايا ليماج ديالها هو هذا العدد اللي غيكون هنا. الا تميت غادي نقرب للموان 1 من لاغوش. اذا ليماج غادي كتطلع الفوق. اذا كل ما قربت موان 1 ليماج غادي كتطلع الفوق. اذا الليميت هنايا عطينا هي بليس لانفيني. دابا بالنسبه لليميت ديال اف لي اكس لوسكو اكس طون فيغ موان 1 ادروات. اذا كما كتلاحظ هنايا موان 1 هي هذه اللي كتقرب لموان 1 من جهه لادروات. اذا كل ما قربت لموان 1 من جهه لادروات ليماج فين كتلاحظوا عليها غادي كتهبط. اذا كل ما قربت لموان 1 من جهه اليسار كما كتلاحظ ليماج غادا هابطه. إذا الليميت ديالها هي موان لانفيني. متفقين؟ ندوزو دابا الليميت ديال اف لي اكس
ديال 1 sur f de x lorsque x tend vers plus l'infini. إذا شفنا الليميت ديال x ديال f de x lorsque x tend vers plus l'infini ياك لقيناها هي 0. دونك عندنا 1 sur 0. 1 sur 0 عاد على 0 كيعطينا لانفيني. واش موان ولا بلوس؟ دابا هنايا ليميت ديال اف لي اكس غنديرو هنا كار، غنديرو هنا ليميت وغنديرو هنا كار جوستيفيكاسيون. ليميت ديال اف لي اكس لوسو اكس طون فيغ بلوس لانفيني قلنا عطاتنا 0. واش اف لي اكس تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف غنشوفو. الا كانت اكس طون فيغ بلوس لانفيني قلنا ليميت هي 0. اش كتلاحظ ان اف لي اكس الا كانت اكس طون فيغ بلوس لانفيني ليماج غتكون نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ كتلاحظ انها غتكون او دوسو دو لاكس دي زابسيس تحت الزيرو اكس ايكال 0 دونك غتكون نيجاتيف. دونك 1 لا 0 موان شاطينا هي موان لانفيني. متفقين؟ وبالنسبه للليميت ديال 1 سور اف لي اكس موان 1 لوغسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني. دابا الليميت ديال اف لي اكس لوغسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني كيعطينا هنايا عفوا هنا لوغسكو اكس طون فيغ اللي كانت بلوس لانفيني اوتوماتيكمون هنا شحال اف لي اكس طون فيغ بلوس لانفيني الليميت ديالها شحال ليميت لوغسكو اف لي اكس طون فيغ بلوس لانفيني الليميت ديالها هي 0 دونك 0 موان 1 هي موان 1. اذا 1 سور موان 1 عطينا موان 1. متفقين؟ غنشوفو دابا الليميت ديال اف لي اكس نزيدو واحد ليميت نديروها هنايا. اذا ليميت دو اف لي اكس لوغسكو اكس طون فيغ موان لانفيني ديجا عندنا لقيناها ها هي ليميت ديال اف لي اكس لوغسكو اكس طون فيغ موان لانفيني لقيناها هي 1. دابا بغينا نحسبو الليميت ديال 1 سور اف لي اكس موان 1 لوغسكو اكس طون فيغ موان لانفيني. دابا بهاد الليميت شحال كتعطينا 1 موان 1 0. اذا قلنا 1 نومبر على 0 كيعطينا لانفيني. واش بليس ولا موان لانفيني على حسب السين ديال اف اكس موان 1. رجعوا معايا هنايا اش كتلاحظ لوغسكو اكس طون فيغ موان لانفيني اش كتلاحظ ان ديما اف لي اكس كبر من 1 او نا بوغ تو اكس ابارتيان من موان لانفيني حتى موان 1 من لا كوب. اش كتلاحظ ان اف لي اكس ان سي اف او دسي دو لا دروات ايكال 1 دونك ان اف لي اكس غتكون كبر من 1 دونك ايكيفالون ان اف لي اكس موان 1 كيفاش دايره بوزيتيف دونك 1 سور 1 بوزيتيف غيعطينا بليس لانفيني. اذا نتمنى ان تكونوا فهمتوا التمرين. حيت دابا بزاف ديال لي بروف ما كيركزوش على لي ليميت من لا كوب. اذا درت لكم اكزامبل وغنعاود لكم اكزامبل اخر في التمرين 10 باش مابقاش عندكم هذا المشكل ديال لي ليميت من لا كوب ديال لا فونكسيون. إذن إلى الفيديو القادم إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.